تساوي ك فوا في او كا او كاري. وهنا حاولوا في هذا الدرس هذا حاولوا لا فيتاس مع الفوليوم تفرقوا بيناتهم. سور ام في كتساوي ليا ا. نفاكتوريزينا بالجي. الجي فاكتور دو 1 moins rho fluide fois V sur M moins K sur M fois V كتساوي ليا هاد الكروندور نقدر نديه هنا. شنو هي ا؟ هي دي في على دي تي. نعوض هادي باش دي في سور دي تي. No, no, I get up. No, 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 I get up. No, no, can't deny it. No, no, دونك غادي ناخذوه في دو سيونس في دو بارتي هاد الشوت فيرتيكال. نشوفوا في الاول بريميرمون l'équation différentielle ديال لا فيتيس عارفين. غادي نجيبوها من دوزيام لوا نيوتن عارفين. وغادي ندوي على لي بارامتر ديال ليكواسيون السوليسيون ديالها الى اخره. نشوفوا داكشي دي مانيير ديتايي. في الدوزيام بارتي غادي نشوفوا ليفوليسيون ديال لا ديستونس باركورو بار لا بي. اش كيوقع للزد عارفين. نشوفوا السوليسيون مع بعض حتى في ليكزاماناسيون هادي سيركو ميزاسيون فيزيك حطوها اون سول فوا بالنسبه للسيونس مات 2016 سيسيون نورمال. عطاهم ليفوليسيون ديال زد اون فونكسيون دو طون ولكن ما سولوهم جو كخوا على السوليسيون ديال زد اكزاكتومون. نفهموا علاش داير بحال هكا عارفين. بيان دونك برومييرمون عندنا شيت افيك فروتمون. جلوبالمون كيكون عندي انا هنا 3 فورس. كاين لو بوا بوسي دارشيميد لي فروتمون عارفين. حنا غناخذوا كل فورس وندوي عليها برومييرمون كل وحده بوحدها. هنا عندي اون بي هنا باقا في لير ياك. وبيان سور هنا واحد الليكيد نفترضوا له باغ اكزومبل عارفين. وقلنا بيان سور الليكيد راه ايت ان كور فلويد عارفين. دونك نبداو برومييرمون بلابي. لورسك لابي فا سيميرجي في الليكيد. اشنو من الفورس؟ قلنا جلوبالمون يكونوا ثلاثه ياك. يقدروا يليموني شي فورس يقدروا يليمينيو شي فورس. حنا خدامين دابا في كا جينيرال عارفين. ويقدر يقول لي هو مونطري ان واحد الفورس نيغليجابل دوفون لوطر عارفين. نبداو لو بوا بيان سور لا بي ملي غتولي هنا فوالا. لا بروميير فورس ها هي لو بوا. وكنا قلنا في لي كور اللي فاتوا ان البوا راه كيكون بيربونديكولير على لوريزون. يجي فيغ لو با و بيربونديكولير على لوريزون. لوريزون هنا هو هاد لو فون عارفين ديال لونسينت هادي. بيان دونك اون سي كو بي ديال لا بي بي سوليد نسمي بي سوليد ياك. بيان سور سي لا ماس ديال لا بي فوا جي عارفين ياك. لا بغيت بيان سور ليكسبرسيون فيكتوريال ديال لو بوا يجي لي بحال هكا فيكتور يونيتير كا كي داير مع كا عندهم ميم سونس. دونك غادي نقول بلوس ام جي كا عارفين. هادي ليكسبرسيون فيكتوريال ديال لو بوا ديال هاد لابي هادي عارفين ياك. بيان اون سي كو رو ديال سوليد هي لا ماس ديال سوليد على في ديال سوليد. يعني لا ماس ديال سوليد اوتوماتيكمون فوالا سي رو سوليد فوا في سوليد عارفين. نجي نعوضها هنا غتولي عندي لو بوا ديال لا بي فوالا اش كتساوي هي رو سوليد في سوليد فوا جي. وهنا بيان سور ندير ليكسبرسيون فيكتوريال عارفين ياك. بيان تيل كو رو معروفه هي لا ماس فوليوميك. هادي لا ماس على الفوليوم ماشي سميناها لا ماس فوليوميك ماس على فوليوم عارفين ياك. هادي بيان سور ليكسبرسيون فيكتوريال. علاش درنا بلوس هنا راه بلوس هنا حقاش بي مع كا عندهم ميم سونس عارفين ياك. بيان دونك رد معايا مزيان هنا. لورسك هاد لابي دخلات ليا الفلويد ياك. واش لو نيفو حنا شنو كنا راسمين في الاول كنا راسمين هادشي ياك. ملي لابي غتدخل ليا الفلويد اش يوقع لو نيفو ديال الفلويد غيطلع مثلا ولا هنا عارفين. هاد الفوليوم اللي طلع ليا هنا
واش ماشي هو الفوليوم ديال لابي؟ وي هو الفوليوم ديال ديال لابي. فهاد الفلويد كامل اللي كاين وسط منه وسط منه بيان سور لابي، اللي كيهمني انا هو هاد الفوليوم هذا. ملي كنقول لك لا بوسي دارشيميد هي غو فلويد فوا في فلويد فوا جي، عرف غو فلويد هي هاد الفوليوم هذا، الفوليوم ديال الفلويد ديكالي ديبلاسي. هو اللي كيهمنا حنا. عارفين هذا ماشي هادشي اللي كاين هنا ولا كيهمنا هذا اللي ديكالي، هذا اللي ديبلاسا فيغ لو هو ملي لابي دخلت ليا فاش في الفلويد. عارفين ها هو كيهمني انا كندوي على هذا شتي، هذا هو الفوليوم ديال الفلويد. دونك شنو قال لك؟ قال لك شنو هي لا بوسي دارشيميد؟ لا بوسي دارشيميد هي لو بوا ديال لو فوليوم ديبلاسي فيغ لو هو. هذا الشيء اللي قال لك هو اذا اف ا لا فورس دارشيميد لا بوسي دارشيميد هي شنو هي؟ هي غو فوا في فوا جي. شنو هي اف ا؟ هي البوا ديال الفوليوم ديبلاسي، يعني غو ديال الفلويد، حق شكون اللي ديبلاسا؟ الفلويد. اذا غو ديال الفلويد كنبقى غادي مع لو سونس هذا زين. في في ديال الفلويد بيان سور جي انتونسيتي دو بوزونتور وفيكتور unitaire K qui dirait F. غتقول لي اف ا فوالا Sans s'opposer du ديما اف ا الفوق. سطر على هادي Donc moins ديما اف ا vers le فوق وديما بي لتحت. عارفين لي فروتمون اللي كيبدلوا لو سونس ديالهم، اما اف او بي ديما اوبوزي، وحده كتطلعك الفوق وحده كتهبطك لتحت. اكزاكتومون. عارفين اذا اشنو قال لي؟ قال لي سيدي هاد اف راه ما هي حتى حاجه، شنو هي؟ راه هي لو بوا ديال الفلويد ديبلاس. عارفين بحال البوا شتي، غير هو هنا كندوي على الفلويد وهنا كندوي على السوليد على لابي. عارفين بيان. دونك بيان سور حنا عندنا في فلويد ياك كتساوي في سوليد، وبليسك انا كندوي هنا على اون بي، نقدر مثلا يطرح لي السؤال هذا يقول يعطيني الفوليوم، نقول لي 4 sur 3 بي R à la puissance 3. R هو الغيون ديال لابي. بيان سور الفوليوم في لو سيستيم انترناسيونال راه بالمتر كوب، الغيون كنعرفوه بالمتر مع الاوتروا، وبيان سور هادشي كامل راه 100 زينيت. الغاديون ما كنعرفش سي يونيتي في السيستيم انترناسيونال. رد بالك هاد اف ا كي دايره معاك هنا ناقص تجي لي واحد الموا. عارفين حنا في الاول اش غنديرو؟ غنسيبوزو ان لي فروتمون سون نيغليجابل. عندي غير لي دو فورس هما اللي كاينين، عندي اف ا فيغ لو هو بي فيغ لو با. ياك نقدر نقول لك هاد لوكور شدينا واحد لوكور اللي حنا فلويد ياك، شكون اللي غادي يخليه الصوره يبقى في السيرفاس، يبقى طالع فوق منه مثلا، مثلا كتلوح شي حاجه انت في الماء كيبقى في السيرفاس، ولا شكون اللي يخليه يهبط؟ يخليه يهبط لو بوا لا يخليه يطلع اف ا. اكزاكتومون. اذا خصني ندير هنا كنديرو كومباريزون بين اف ا و بي. عارفين ولا كيقول لي اما كيقول لي بحال هكا هادشي اون ابسونس ديال اف لي فروتمون، كيقول لي واش هاد لوكور غادي يهبط ولا غادي يطلع ياك. نكومباري اش بي و اف لي زانتونسيتي اكزاكتومون، غنقارن لي زانتونسيتي. عارفين اذا الا قلت لك عطيني انتونسيتي غتقول لي استاذ اف ا الانتونسيتي ديالها راه هي غو فلويد فوا في فلويد فوا جي. طابقين ياك؟ بي شنو هي؟ غو سوليد فوا في سوليد فوا جي. نديرو مثلا نديرو اف ا سور بي، هي هذا على هذا، تمشي الجي مع هادشي مع الجي مع الجي غتكون قلنا سونتيغو. تما نمشيو اش بقى ليا؟ تبقى لنا غو فلويد انا غو سوليد. يعني شكون اللي غيخلي لو كور يهبط ولا يبقى في لا سيرفاس؟ هي لا ماس فوليميك، ماشي لا ماس ديالو، ماشي حقاش خفيف، هي لا ماس فوليميك. هي شحال ديال لا ماس حاطين لها الفوليوم في يونيتي الفوليوم. هذاك الشيء كتلقى مثلا انت باطو كبير في لا سيرفاس رغم انه تخين، حطينا واحد لا ماس دوني على واحد لو فوليوم. شوف لي الفوليوم عارفين، وشوف بيان سور ملي كنقول لا ماس فوليميك راه كندوي على لا ماتيير، غو ديال الالومنيوم ماشي غو ديال لو فير ماشي عارفين. دونك اللي كيتحكم هنا
هي لا ماس فوليميك ونقدر اش نريزوني بلا دونسيتي صافي ياك حنا كنعرفوا لا دونسيتي دي مانيير جينيرال هي غو لا دونسيتي واحد ليليمون اكس هي غو ديال اكس فوالا سيغ غو ديال اش على حساب فوالا ديال لو كور ريفيرونسيال عارفين فوالا الا كنا كندويو على ليكيد دونك لو ولا سوليد لو غتقول لي لا دونسيتي مثلا هاد لابي سوليد اذا لا دونسيتي ديال لابي سوليد هي غو ديال سوليد على غو ديال لو كنا كندويو على الفلويد غتقول لي مثلا لا دونسيتي ديال الفلويد شناهي شوف الفلويد هنا ليكيد الفلويد هنا ليكيد حقاش كاين غاز فوالا دي ديال الفلويد في هاد الحاله ديالنا هنا اللي عطابنا مثلا هو لو ديال الفلويد على غو فوالا هي غو مثلا ديال الفلويد على غو ديال لو كان الفلويد اللي كندوي عليه هو غو ديال لو هي واحد عارفين كان شي فلويد اخر غتبقى هي غو ديالو على غو ديال لو الفلويد الاخر باش نقصد به فلويد ليكيد بحال الزيت مثلا العسل الى اخره عارفين هادو سون دي فلويد ليكيد عندي دي ديال واحد ليليمون اكس كتساوي غو ديال اكس على غو ديال لار الا كان هذا الله يرضي عليك ان فلويد ولكن غاز الا كان ان فلويد غاز اذا هنا عندنا ليكيد كيدخل يقول لو الى اخره اي حاجه في الليكيد فلويد ليكيد غنجي هنا غنجي نعوض هذا هنا دي ديال الفلويد هي غو فوالا هي غو ديال الفلويد فوا غو ديال لو طابقين ياك سوليد هي دي ديال السوليد فوا غو ديال لو مشى لي هذا مع هذا غتبقى لنا ديال الفلويد ديال الفلويد على سوليد دي السوليد اذا اللي كيتحكم في لو كور واش غادي يهبط ولا غيبقى في لا سيرفاس اما نريزوني الدونسيتي ولا لا ماس حقاش راهم هما نفس غوندو كدوي عليه بيان اذا رد معايا بالنا بيان سور لا دونسيتي est un facteur sans unité وي حيتاش غو على غو تري بيان مثلا سيبوزون جينا حسبنا هنا لقينا حسبنا هنا عطانا هاد لي دوني حسبنا لقينا اكس une valeur x ياك هاد الفالور x سوا تكون supérieure à 1 ولا انفيريور ا 1 ولا inférieure ا à 1 bien sûr يمكن تكون نيجاتيف عارفين intermédiaire bien sûr داكشي ما عندكمش في البروغرام يبقى لو النص ديالها في الليكيد والنص في الهواء هادشي ما عندكش كترتب عليه حوايج اخرين تشوفوا في ميكانيك الفلويد ان شاء الله من بعد بيان اذا علاش ما يكونش يساوي زيرو حقاش هادشي توجور بوزي دي انتنسيتي اذا غنجي هنا x supérieur à 1 ça veut dire quoi ça veut dire ان اف اكبر من بي فوالا ان f اكبر من p x inférieur à 1 ملي بي كبر من اف f اذا هنا لو مالو هنا غادي يكون يبقى في لاسور طالع في لا سيرفاس علاش لان لا فورس اللي كتطلعوا كبر من لا فورس اللي كتهبطوا طابقين هنا لا فورس اللي كتهبطوا اللي هي لو بوان كبر من لا فورس اللي كتطلعوا الفوق اذا اش غيدير غادي يهبط طابقين تري بيان بارفو كنجي نحسب مثلا كنلقى هذه مثلا صغيره بزاف مثلا ولا كبيره مثلا 730 وغابور سون زونيتي اذا تقول لي انت هنا غتقول لي ان اف على بي مالها 730 ياك يعني دونك اف ا كوي تيغال 730 بي فوالا دونك سي 130 بي في هاد لوكا هادي واش لو بوا ماشي نيجليجابل ديفون اف ا نيجليجابل اذا نقدر اليميني انا من ليتود نقدر نحيدو كاع من ليتود مع فيبل ما عندوش شي انفلونس على الموفمون والعكس صحيح نقدر نلقى اف ا نيجليجابل ديفون حنا في هاد لوكا باش غنخدم ان كلشي كاين ولكن انت في ليكزامان رد بالك تقدر بيان سور واحد لا فورس سوا يقول لك راه نيجليجابل سوا تمونطر عليها انها نيجليجابل بيان سور هنا لي زانتونسيون ميمكنش ندير موان ولا بلوس ديما توجور بوزيتيف وما غنديرش الاكسبرسيون فيكتوريال توجور تما هادوك بوزيتيف كوم انتنسيتي بيان غادي نجي لي فروتمون فورس دو فروتمون عندي اف اش كتساوي ك فوا في كوم انتنسيتي كتساوي اف
moins kv à la puissance k. Ou la k. kv à la puissance n k. Bien sûr, l'expression vectorielle. Les frottements qu'on a toujours orientés dans le sens opposé. أنا افترضت أن لو كنا هابط. Donc يكونوا vers le haut. Exactement. C'est-à-dire, force de frottement appliquée par fluide. Pour le corps. Exactement. درناها الفوق. علاش؟ Le corps هابط. Exactement. Qu'est-ce qu'on هاد fait? لي دو هاد لي دو فيكس في أي تمرين. هاد لي دو بي و اف ولكن اف Selon le sens du mouvement. Oui. مثلا إلا بغينا نديرو مثلا ليتود ديال واحد البول دار في بواسون غازو كتطلع فوق. كطلع باقيين كتحل القرعه مثلا ديال الكوكا اش كدير هذاك البول كطلع انا بغي ندير هذاك هو السيستم ايتودي ديالي Donc les frottements. اكزاكتومون اف غنديرها فيغ Le bas. فيغ لو با حقاش الموفمون فيغ Vers le haut. باقيين دونك توجور اف dirigé vers le sens négatif du mouvement Opposé du mouvement. باقيين opposé du mouvement رد معايا البال هادي واش حقاش الموفمون فيغ لو با غنديرها فيغ لو با تقدر تكون الموفمون فيغ لو با وانا اورينتي فيغ فيرو هذا الشيء اللي كان بلوس غيولي موان واللي كان موان غيولي بلوس انت كتعرف هذاك الشيء اللي عليك تريسبكتيه على سبيل ليزيرسيس بيان اذا نجي هنا بيان سور كا على لا بيسونس ان فوا في شنو هي ان وي V à la puissance n. موان كا في على بيسونس هنا ندير ان Oui. ياك وقلنا ان هاد ان تقدر تاخذ دو فالور Soit 1, soit 2. سوا 1 Soit 2. سوا 2 امتى كتاخذ 1 Mais quand la vitesse faible. فوالا لا فيتاس هنا فير بيان سور هذه قضيه بارتي نركزوا عليها حتى نرجعوا للفيتاس الاخرى على هاد البارتي هادي لانها ما تحطش في ليكزاماناسيون هادي ديما هادي الا عطاك هادي ان كتساوي 2 عرف انه ما طلبش منك سوليسيون ما طلبش منك بزاف ديال الحوايج تما كتولي شي حوايج اخرين تماك خصك تدير بالك شي غندوي عليه في التمارين ان شاء الله فعلا بيان دونك هنا ان كتساوي 2 علاش لا فيتاس فوالا لا فيتاس بلو كروند قال لك اسيدي هنا اف كتساوي كا فوا في شنو هي كا هاد كا كونستونت فاكتور بحال قلتي فاكتور دو بروبورسيوناليتي علاش لانه ملي قلت لك représenter f en fonction de v اجيك فونكسيون لينيير اذا شنو هذا فاكتور دو بروبورسيوناليتي الا جينا هنا غتجينا سيدي f كتساوي k فوا في او كا او كاري وهنا حاول في هذا الدرس هذا حاولوا لا فيتاس مع الفوليوم تفرقوا بيناتهم الفوليوم عندنا هنا فوليوم سي Oui. الفوليوم ديالو ماجيسكول وفي ديالها Minuscule. لا فيتاس ديالها مينيسكول بيان اشنو المقصود من هذا الشيء هذا نعطيو اكزومبل باش يبان لك الامر هنا كنقول ان لي فروتمون مالهم لي فروتمون سون بروبورسيونيل افيك لا فيتاس يعني مثلا انا غادي فيكول ونخرج يدي من برا من الشرجم كاين لي فروتمون عليها ولا ما كاينينش كاين لي فروتمون عليها اسكي لي انتونس ماشي انتونس الا قارنا فوالا الا غادي انا مثلا ب 40 50 كم في الساعه 80 كم في الساعه بحال الموتور. اكزاكتومون الا زدت في لا فيتاس غيزاد. كنحس بان البرد اش كيدير ليا في الويد اش كيدير ليا كيرجع لي. كيرجع ليا يدير لور اللي غير هو حتى في الويد تما عندنا لي فروتمون مع في الويد ولكن في واحد سيغتان دات فحال وانا غادي كنزيد في لا فيتاس ملي كنوصل لواحد لا فيتاس كبيره كنلاحظ ان لي فروتمون ما كيبقاوش بروبورسيونيل مع لا فيتاس كيولوا بروبورسيونيل مع الكاري دو لا فيتاس كيولي فروتمون تري انتونس نعطيو مثال بحال قلنا لك النهار لافيون واش تقدر تخرج ايدك من لافيون غادي مثلا 340 بسرعه الصوت ما تقدرش علاش لي فروتمون كيولوا تري انتونس يعني ساعات كنقول لقاوها اكسبيريمونطالمون ان لي فروتمون مع الفلويد كيولوا بروبورسيونيل مع لو كاري ديال لا فيتاس فوالا مع الدوبل ديال يعني اش كيولي انت عندك كيولي تشوف داكشي كبير علاش كبير راه لي فروتمون ولاو بروبورسيونيل مع الكاري يعني مثلا نفترضوا ان هذه مثلا 3 مثلا كا كونستانت بوزيتيف ياك كتساوي 3 الا كنتي غادي ب 340 واخا 340 او كاري ضربها في 3 هذوك هما اف اون نيوتن
غتلقاها تري زين. داكشي علاش كتلقى وقع شي فويت مثلا في لافيون دخل ليغ تما كاتاستروف. علاش؟ لان الفروتمون تما كيولي تري انتونس. اي حاجه قدام كتدمرها. متفقين؟ اي حاجه كديفورما. علاش؟ لا فيتيس هي اللي كدير هادشي. متفقين؟ بيان. حنا غادي ندويو على هاد الكا دو مانيير ديتايي. هاد الكا تحطات في كيلكو اكزامان ولكن يتحط غير في ميثود دو لير. ديما شي حسيبات. اما السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال وانا كتر داكشي ما عمر تحط. انا غنجيب لك اكزارسيس في هادشي هذا ولا نحطوه في الاكزامان. دونك شوفوا الديمونسيون ديال الكا. متفقين؟ حقاش كيقول لي حسب كا حنا كنحسبوها نشوفوا بليزيور ميثود. عندك مجموعه من الطرق باش تحسب كا. اكزاكتومون. ولا كيعوض لك مثلا كيقول لك اف كتساوي ستيب بي في ار اس 3 في لا فيسكوزيتي في شي حاجه كيعطيك واحد الاكسبرسيون كيعطيها يبدل لي. متفقين؟ المهم حنا غنخدمو بالكا جينيرال وداك الشيء غنسبيسيفيو من بعد. غيبان لك ان داك الشيء راه عادي. بيان سور بارمي لي كور اللي فيهم المات هو دو كور هاد فيه ما يدار. هذاك الشيء تلقى لا ماجوريتي ديال لي زيكزامان ناسيونال ديال سيونس مو فيهم هادشي. إلا قلبتو ليستوريك ديال لي زيكزامان ناسيونال ديال سيونس مو تلقى فيه هادشي هادكو بزاف. غادي نجيو ديمونسيون ديال كا على حساب لو كا. واش انا خدام في ان ايكالا 2 ولا ان ايكالا 1. غادي نجي غادي نقول لي هاد الحاله اف كتساوي كا فوا في. يعني ديمونسيون دو اف كيساوي ديمونسيون دو كا في ديمونسيون دو في. دونك ديمونسيون دو كا اش غتساوي ليا؟ ديمونسيون دو اف على ديمونسيون دو في. متفقين ياك؟ بيان. شي حويجات شفناهم من لي زوند من الديبار ديال لاني سكولير عقلتو. عندي لا ماس باش كنحسبها Grand thème. بالكيلوغرام ياك؟ كتولي grand thème. فوالا الديمونسيون ديالها ما كنعوضش كيلوغرام. Grand thème. غران تايم. عندي لا ديستانس لا لونغور كنحسبو ان متر. Grand thème. الديمونسيون ديالو غران تايم. كندوزو من مينيسكول ماجيسكول. لو طون كنميزوري باش بالسكوند ياك؟ Oui, mais Aucun dimension rapport. ديال grand thème. فوالا Dimensionnel, كتكون الراديو متونيك ديجا. اكزاكتومون كنعرفو واحد الغاديون دوغري. وشي يونيتي شي غروندور فيزيك كيقول لي سونز يونيتي. عارفين؟ قلنا اي غروندور في لي زوند قلنا اي غروندور فيزيك الديمونسيون ديالو هي لونيتي ديالو سوف هادي 3. مثلا قلت لك ديمونسيون ديال لا بريسيون غتقول لي باسكال. هي بي ا. عارفين؟ اكزاكتومون هي بي ا. قلت لك ديمونسيون مثلا ديال لا سيرفاس شنو تقول لي؟ متر كاري اللي هي ال كاري. اكزاكتومون. قلت لك ديمونسيون ديال لا فيتيس. ال sur T. اكزاكتومون هي ال سور بي. علاش؟ حقاش لا فيتيس كنعطوها بالمتر بار Seconde. ها هو المتر هو ال السكوند هو تي. اكسيليراسيون هي L sur T باش carré. كنميزوريوها. Mètre sur seconde carré. فوالا. اذا باش نعوضوها المتر هو ال اكزاكتومون. هناش عندي انا اف. اف شنو هي؟ هي اون فورس ديال لي فروتمون. مي غنجيبها من دوزيام لوا د نيوتن. اي فورس سولون لا دوزيام لوا د نيوتن راه هي كتساوي ام فوا ا. طابقين ياك؟ اي فورس هي ام فوا ا. اذا غنجي نعوض هذه شنو هي؟ هي الديمونسيون دو لا ماس فوا الديمونسيون دو بيان l'accélération. سور غادي نقولها لي سولون لا دوزيام لوا د نيوتن الديمونسيون ديال اف راه هو الديمونسيون ديال ام فوا ا سور La dimension de V. يلا لا ماس هي شنو هي؟ grand thème. غران تيرم. لاكسيليراسيون L sur T carré. فوالا على L sur ال سور تي. مشات ليا تي ال مع ال بقات ليا ام سور تي. هذا هو الديمونسيون ديال كا في هاد الحالة هادي. إلا قال لي احسبها كا نعطيك أنا شي ميثود تحسبها. حسبناها باش نعوضها ليه هنا غنقول ليا الكيلوغرام بار سكوند. متفقين؟ نمشي للدوزيام كا. إلا كان عندي بيان سور ان إيكالا 2. مشينا للدوزيام كا. ديمونسيون ديال اف هو الديمونسيون ديال كا فوا الديمونسيون ديال في او كاري. إذا الديمونسيون ديال كا فوالا la dimension de ديال F. F. La dimension de V carré. على الديمونسيون ديال في Le choix carré. او كاري. طابقين ياك؟ هادي عارفينها
F شنو هي؟ هي F هذه. fois. هي M fois L sur T carré. اكزاكتومون نعوضها. هي M فوا L سور تي كاري. لا فيتيس عارفينها. L carré على T carré. فوالا حقاش هنا في اوكا Au carré. اذا نقول L كاري على T carré. على تي كاري. مشى هذا مع هذا ها هو ومشى هذا مع هذا. يبقى Les هي M هي sur L. هي M على L. قال لي احسبها Kilogramme par mètre. غنقول لي الكيلوغرام باغ Par متر. mètre. اكزاكتومون. هادو l'analyse dimensionnelle l'unité ديال K اللي هي فاكتور دو بروبورسيوناليتي. Bien, maintenant, on va sur l'expression vectorielle de la deuxième loi de Newton. Donc, ce qui vous donne la deuxième loi de Newton, la somme Des des forces forces extérieures que c'est égal extérieures égale à à M M fois l'accélération. fois l'accélération. Là, on doit les critères, le référentiel, le système étudié, il est appelé sur la vous. Le repère, il est acquis. Donc, la somme des forces égale à MAG. On va négliger ces forces. On va les كاملين. On va les forces اللي هما P P F A. هي Au petit F. كتساوي M Fois H. فوا اج. اوكي ونحط ليكسبريسيون فيكتوريال كي قلت لكم قبيله. هذه اش قلنا؟ قلنا هي ام بما دو هاد ام دي سوليد ديال لابي لو بوا ديال لابي فوا جي كا. اش قلنا لهادي؟ Moins. موان غون فلويد Fois V. فوا في فوا جي K. كا. هادي Moins. موان كا K. V. فوا في Os N. فوالا اس ان كا كتساوي ام ا كا. بيان سور هنا ا غتكون ديريجي مع لو سونس دو موفمون مع لا فيتيس. وقلنا بيان سور هي طونجون Tangentielle. طونجونسيال. Oui. متفقين؟ بيان. رد معايا البال. انا هنا في الاول غنخدم على ان ان كتساوي واحد. متفقين؟ غنخدم على ان ان مالا كتساوي واحد. دونك حيد لي هذه انا كتساوي كيفاش عرفها في واحد. l'exercice aussi؟ ها؟ كيفاش عرفها في l'exercice aussi؟ كيقولها لي كيعطيها لي. سوا يقول لك ان لي فروتمون كانوا في دون لو كاد ندير واحد لا فيتيس تري الفي ياك يعني ان كتساوي 2 ولا يقول لك فيتيس فيبل يعني ان كتساوي 1 ولا كيعطيك الاكسبرسيون ديالها في التمرين ضروري كتعطيك الانديس. متفقين؟ غير هي قلت لكم كدير 2 ما عمرها حطيت في ليكزامان ناسيونال. علاش دابا انا كحيد عطيتك الاكسبرسيون فيكتوريال Oui. باش نقسم كلشي انا كا ما تبقاش مبرزق مع ندير الموان بلوس كي دايره معاه Bah, اف كي داير معاك opposé. ضدو هذا Opposé. حيد كلشي هكا قسم كلشي هكا. اش بقات لك هنا؟ MG. بقات لك ام جي Moins O. موان غو فلويد فوا في فوا جي moins K. Fois V. فوا في كتساوي ام ا تو سامبلومون. متفقين؟ بيان سور اللي قلت لك عطيني لينونسي دو لا دوزيام لوا دو نيوتن اش غنقول ليا؟ لا سوم Des et sauf forces. dans un repère galénien il est akhiri la somme des forces extérieures appliquées sur le corps sur la bille de Hala qui s'appelle le produit de sa masse la masse de la bille Son accès. fois L'accélération. تعرفين ياك وراه هذه لا ماس ديال لابي Oui. وهذه لا ماس ديال لابي Oui. باش نكون واضحين قسم لي انا La ام masse. غتجي هي جي Moins موان غو Oui. فلويد. Fois V. هنا قلنا في حقاش بحال الصويد بحال الفلويد داكشي علاش درنا V. درنا في عارفين فوا جي Sur M. سور ام Moins موان كا سور ام في كتساوي ليا ا. A. نفاكتوريزي هنا بالجي الجي فاكتور دو 1 Moins موان rho غو fluide فلويد fois V فوا في sur M sur m moins k moins K sur m fois v كتساوي ليا l'accélération. هاد غوندور نقدر نديها شنو هي ا؟ هي دي في على دي تي dt. نعوض هادي باش dv sur dt. دي في سور dt. دي ودي لي هادي هنا غتولي عندي هي دي في Sur DT plus. سور دي تي Plus K sur M fois بلس V. k sur m Fois V. fois v كتساوي جي Facteur. فاكتور دو 1 Moins rho. moins rho fluide fois v Sur M. sur m. Bien. Donc, هذا الغروندور هذا غادي نسميه غران ا مثلا ياك وهذا الغروندور كامل غنسميه غران بي. Donc on remplace k sur 1 par a donc تولي عندي dv sur dt plus a fois v égale b. وكيقول لي يعطيني a et b tel que a هي k sur m et b خدينا هي g facteur de 1 moins rho fluide fois v sur m.
Parfois, je vous dis, bien, parfois, quand on dit B en fonction de ρ fluide, ρ solide et V. B en fonction de la masse G ou V ou إلى آخره نخليها بحال هكا. بغاها بلي رو نديفلوبيها. غادي نقول ليه دونك B هي G فاكتور دو 1 moins ρ fluide fois V sur شنو هي لا ماس؟ لا ماس هي solide. شنو هي؟ هي غسوليد على فوا Voilà. في هادشي في مع في بقى عندنا إذا B هي G facteur de 1 moins ρ fluide على ρ. ونقدر بيان سور نوحد المقام تقول لي هي G facteur de ρ solide moins ρ fluide على ρ solide. عارفين؟ إذا بغا بي بلي ρ و G هي بغا بلا ماس و في خليها هنا. هنا رد البال واحد المسألة هو أننا كنبداو نيتيد حتى كيدخل هاد لابي كتدخل الفلويد الفلويد. عارفين؟ غنفترض أن لابي بدات الموفمون ديال الفلويد سون فيتيس انيسيال. عرفت ياك؟ حنا بيان سور ملي غادي نتريتيو هادشي هذا غيبان لينا على ان هاد لا فيتيس ديال هاد ديال لابي في الفلويد ايفولو دو سيت مانيير. هادشي غنبينو عليه ايفولو دو سيت مانيير دون فاسون اكسبونونسييل. كي تراسينا في اون فونكسيون دو طون بيان سور دي ليكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو لا فيتيس. هادو بحال اللي كنا شفنا حنا في الالكتريسيتي. مثلا قلت لك في لاج طون مونطون سيركوي فيه غير كوندنساتور واحد وكونديتور اونيك واحد. قلت لك عطيني ليكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو يو سي. قلت لك تقول لي يو سي فينالمون كتلقى يو سي بلس ار سي دي يو سي سور دي تي ايكالا طابقين ياك اللي هي لا فالور ماكسيمال ديال يو سي. طابقين غنشد بي غنشد في اون فونكسيون دو طون ياك في بالمتر بار سكوند. لو طون باغ اكزومبل بالسكوند رد معايا البال كي غتلقى لا فونكسيون هنا غتلقاها 300 بحال هكا. شنو هي هادي؟ لا فيتيس ماكسيمال كيسموها في ليميت. عارفين؟ علاش بدا لاكوب من هنا؟ افترضت انني خدام سون فيتيس انيسيال. لا ماجوريتي ديال لي زيكزامان بحال هكا كيتحرك. عارفين؟ بيان. وانا بيان سور كنتحرك في لو سونس بوزيتيف. عارفين؟ يعني مع او زد. حقاش اللي قلت لك او زد اورينتي فيغ لو هو الموفمون فيغ لو با كتكون لا فيتيس غتكون نيجاتيف. غتكون نيجاتيف. غيكون عندك الفيغور ديالك هو هذا في اون فونكسيون دو طون غتكون دايره بحال هكا ديكرواسون شتيها نفس لا كورب اللي فات غير هو في لو سونس نيجاتيف. نيجاتيف. عارفين؟ بيان وهادشي غنرجعوا ليه في لي كا سبيسيال نهضروا عليه. ديال ان تساوي واحد. ها هذه بحال ديال اكزاكتومون هادشي كامل في الحاله ديال ان كتساوي واحد. هاي دوك رد معايا البال انا خدام هنا في ان كتساوي واحد. علاش لاسبي ديال لاكوب ديال بحال هكا؟ غتقول لي تو سامبلومون راه هنا عندك سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسييل اكسبونونسييل. علاش؟ حقاش فيه الديريفي الاول والبريميتيف. غير الديريفي الاول عارفين والبريميتيف كيشبه هذا. عارفين؟ اشنو كنا قلنا في لو سيركوي ار سي وفي الاف ان؟ قلنا لا بغينا طو. شنو هو الطو؟ هو الكروندور اللي مضروب في الديريفي. عندنا واحد القاعده عامه الا شدينا الكروندور اللي مضروب في الديريفي قسمناه على الكروندور اللي مضروب في البريميتيف كنلقاو طو. يعني الا جينا هنا الكروندور اللي مضروب في الديريفي شنو هو؟ هو 1 نقسمو على هذا. هي إذا شنو هي طو؟ هي 1 سور 1. اكزاكتومون هي 1 سور هي ام سور كا. هي ام. حقاش قلنا نقول على ان ك هي ك على ام هي ك على ام. اذا الا كانت ك على ام اش تكون طو؟ هي 1 سور كا. هي ام سور ك. هذه هي طو. هذه ميثود باش نحسب ك نجبد طو من هنا. شتي كاينه لا طونجونت فوالا. لانترسيكسيون شنو هذه؟ هي طو. هي طو. مي حنا هادشي كامل غادي نفيريفيو. اول حاجه غادي نجيو ليكواسيون ديالنا. عطيتك انا هذا غنقول لك دوني موا ليكسبرسيون دو لا سوليسيون ديال هادي. ما عطيهاش ليك. اذا رد معايا البال غادي نقول لك دوني ليكسبرسيون دو لا سوليسيون دو سيت ايكواسيون ديفيرونسييل. اش تقول لي؟ غتقول لي دي في سور دي تي ياك بلس ا فوا في موان بي كتساوي زيرو. إذا دي في سور دي تي بلس ا فاكتور دو في موان بي سور ا كتساوي زيرو. زيرو. بيان سور فاكتوريزيت باش؟ ب ا.
ونخدم بالشونجمون دو فاريابل بوزون كو إيكغيك اش كتساوي في موان بي سور طابقين ياك شنو هي أو بي؟ ماشي دي كونستونت ياك هذا هي ك على ام هي ك على ام كاش قلنا لاباس قلنا فاكتور دو بروبورسيوناليتي لا ماس كونستونت هادي اش داخل فيها لا ماس فوليميك جي فوليوم طابقين كلهم دي كونستونت يعني ملي نقول لك عطيني دي إيكغيك سور دي تي غتقول لي هي دي في لا فيتيس هي فاريابل طابقين باش عرفناها حقاش لقينا ايكواسيون ديفيرونسيال فورس لا فيتيس كون كانت كونستونت دير لي يساوي زيرو نجي لهنا باش نعوض دي في على دي تي بالدي إيكغيك سور دي تي باش نعوض هادشي بإيكغيك إذا تولي عندي هنا دي إيكغيك سور دي تي بلس أ فوا إيكغيك كتساوي زيرو درنا شونجمون دو فاريابل ياك دير غروندور هنا غتولي عندي دي إيكغيك سور دي تي موان أ إيكغيك إذا دي إيكغيك سور دي تي سور إيكغيك كتساوي موان هنا هادي راه بحال اللي قلت لك إيكغيك بريم على إيكغيك فوالا إذا لا درنا هنايا لا درنا هنايا بيان سور البريميتيف البريميتيف ديال هذا هو الالين ديال لا فالور ابسولو دو إيكغيك بلوس واحد لا كونستونت ياك نسميها مثلا سي 1 وهذه كونستونت البريميتيف ديالها كما شفنا بيان سور في الميكانيك موا ا تي بلوس سي 2 هاد إيكغيك ديبون دو كوا غتقولي سي ديبون دو لا فيتيس طابقين هاد غروندور لا كونستونت في بالنا نحسبوها بين زيرو في ليميت يعني توجور بوزي يعني اش غندير هنا الان ديال إيكغيك توجور إيكغيك بوزيتيف زيد بلوس سي 1 كتساوي ليا موان ا تي بلوس سي 2 ودير لي هاد سي 1 ديال هي غتولي موان سي 1 وهادشي كامل سميه سي اذا ولات عندي الان ديال إيكغيك كتساوي موان ا تي بلوس سي دخلي ليكسبونونسيال إيكغيك كتساوي اكسبونونسيال موان ا تي بلوس سي يعني اكسبونونسيال ديال متفقين ياك واخا سيدي هذا سميه ك اش ولا عندك هي ك اكسبونونسيال دونك هنا نعوضو إيكغيك نعوضها هي في موان بي سور ا ياك كتساوي ك اكسبونونسيال موان ا فوا تي متفقين ياك ديري هاد الغوندور هنا تولي عندي في كتساوي ك اكسبونونسيال موان ا تي بلوس بي سور ا متفقين ياك بيان الغروندور اللي كنضرب في الاكسبونونسيال توجور باش كنلقاو دي كونديسيون انيسيال غتقول لي استاذ في ا تي ايكال زيرو كتساوي ك اكسبونونسيال موان ا في زيرو بلوس بي على ا و في ا تي ايكال زيرو اش كتساوي قلنا الموفمون بدا سون فيتيس انيسيال اكسبونونسيال زيرو اذا بقات ليا ك بلوس بي على ا كتساوي زيرو يعني ان كمالها هي موان بي سور فهمت نجي نعوضها هنا غتولي عندي في كتساوي موان بي على ا اكسبونونسيال موان ا تي زيد بلوس بي سور ا On factorise par ها هي زيد فاكتور دو كوا 1 moins exponentielle à t. هذه هي لا فيتيس وهذا هو السوليسيون من جا بيان رد معايا البال اشنو كنا قلنا بيان سور على ليكسبونونسيال سي فونكسيون هو الان هذاك الشيء اللي خصو يكون داخل خصو يكون sans unité متفقين ياك غير هو شحال كيساوي من زيرو فوق يكون بوزيتيف متفقين ولكن هاد الغوندور اللي فيه الداخل خصو يكون كله sans unité. لو طون باش Seconde. يعني خاص تكون عندي ا باش بالسكوند موان 1 يعني ان هاد ا باش راه هي 1 سور يعني هي 1 سور سكوند اللي هي السكوند موان 1 متفقين اذا ثبتنا على ان هذا هو السوليسيون ديال الكونس ديفيرونسيال وثبتنا على ان هاد ا هي 1 سور طون باش بلاناليز ديمونسيونيل متفقين بيان شنو هي هاد بي على ا ديال لا فيتيس
هادشي كنا كنلقاو حنا مثلا يو سي كنا نلقاو يو سي ايكال او فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو. اذا رد معايا البال هذاك او كو ريبريزونت بالنسبه لليو سي هي الفالور ماكسيمال، حتى هنا خصني نلقى لا فالور ماكسيمال ديال هذا ياك اللي هي سميناها لا فيتاس ليميت. غنجي هنا الا مشينا ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا عوضنا في في ليميت تقول لي دي في ليميت سور دي تي بلس ا فوا في ليميت كتساوي ليا بي، و في ليميت كي دايره كونستونت اي فالور ماكسيمال تكون الديريف ديالها. اذا بقات لي في ليميت هي بي سور ا. اذا في دو تي سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال في هذه الحاله افيك ان كتساوي واحد هي شناهي؟ هي في ليميت فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو. بيان دونك مسألة أخرى اللي خلينا نفيريفيوها أن ا هي ان سور طو شناهي؟ إلا جينا بغينا نعوضو هنا قلنا في دو تي اش كتساوي؟ هي في ليميت فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان ا تي. هادي الاكسبرسيون ياك؟ بحيث أن هاد ا بغينا نعرفوها شناهي. رد معايا البال ا شنو قلنا كتساوي؟ هي ا هي كا سور ام. طابقين ياك؟ سير اسيدي ديمونسيون دو ا هو ديمونسيون دو كا على ديمونسيون دو ام. في هاد لو كا لورسكو ان ايكال 1 شحال ديمونسيون ديال كا اللي لقينا قبيله؟ هي الكيلوغرام سور سكوند. فوالا لقيناها هي ام سور تي. طابقين ياك؟ ها هي ام سور تي سور لا ماس فاش اللي هي شناهي؟ ان سور اللي هي كوم اونيتي فوالا اللي هي سكوند موان 1. دونك فريمون ا باش راه بسكوند موان 1 هادشي اللي قلنا قبيله حنا خاص تكون ا سكوند موان 1 باش بقى ليكسبونسي سون اونيتي. الا بغينا نلقاو لا فيتاس ليميت باوتر اكسبرسيون غادي نجيو هنا غادي نعوضو دي في سور دي تي بلس ا شنو قلنا كتساوي؟ هي كا سور ام فوا في كتساوي باش لقيناها باغ اكزومبل هي جي فاكتور دو 1 موان رو فلويد فوا في سور ام. طابقين ياك؟ غنجي نعوض هنا في ليميت و في ليميت شحال كتساوي هادي؟ زيرو لأنها كونستانت. إذا في ليميت اش كتساوي؟ هي ام فوا جي على كا فاكتور دو 1 موان رو فلويد فوا في سور هادي اوتر فورم ديال في ليميت. طابقين؟ يا اما يخدم لك بها على ا الى اخره يا اما نخدم بهادشي هذا تو سامبلومون. ناخذ هادشي هذا نعوضو هنا تولي عندي في دو تي لا سوليسيون هي ام جي على كا فاكتور دو 1 moins rho fluide fois V sur la masse, facteur de 1, moins exponentielle moins T sur taux, à la solution de l'équation différentielle. Bien. Donc, le maïdan مزيان هنا. Il est clic, أعطيني l'accélération. Expression عمرها تبوزات في l'examen national. أعطيني A de T. هي دي دو في سور دي تقولي دي في سور دي تي sur dt. ونعاودو إذا بها A de T, voilà. هي D sur dt. ديال ديال ام اش؟ ام ديال جي في ليميت فاكتور دو 1 موان موان اكسبونسيال اكسبونسيال موان موان تي تي سور سور طو. غنصغر ليكسبرسيون انا وي، باش ما نبقاش داكور. نطول هنايا. في ليميت مالها؟ كونستانت تخرج هي في ليميت ديريفي ديال اش؟ 1 موان اكسبونسيال موان تي سور طو. طابقين هادي مالها؟ ديريفي ديالها زيرو كونستانت زيرو زيرو. اما قلت دي ولا بريم راك عارفين المهم مالو موان ها يخرج هو موان في ليميت اكسبونسيال موان تي سور طو لو تو بري بريم ديريفي ديالها راك عارفو وي تخرج moins v limite, زيد moins t على طو بريم exponentielle moins t sur bien sûr exponentielle u li x prime راه هي u li x prime exponentielle u li x. طابقين ياك؟ وي بيان المهم مع الموان مشى هنا ملي كنقول تي سور طو بحال قلت تي فوا 1 سور طو تي هو فاريابل هي ان سور اش كيبقى لي كون ان اللي هو 1 سور طو اذا هو في ليميت سور طو سور طو exponentielle moins t sur طو. هذه l'accélération a de t. v limite facteur de 1 moins exponentielle moins t sur سور طو. انت راسي راكو ديالي هذه عرفنا من جات الاصل ديالها من جات وي غنجي هنا
نعوض لو طون زيرو اكسبونسيال زيرو Ouais. واحد ناقص واحد Zéro. زيرو في ليميت Non, non, Zéro. zéro. اكزاكتومون اذا لاكور يدير من زيرو غطلع حتى الفيلم. نعوض بالانفيني اكسبونسيال موان بلس انفيني اكسبونسيال موان انفيني هي زي زيرو بقات لي واحد في ليميت هي اذا لاكور ديالنا غيبدا من زيرو وغادي يمشي في ليميت داكوغ هاو لي كونستونت في ليميت حنا كنعرفوا ان في ليميت مالها Constant. كونستونت فيها دي بروجيكسيون شنو هي هادي في ليميت في ليميت صافي بيان درنا واحد طونجونت هنا دونك عندي لاكوب ديال هذا لاكوب اكسبونونسيال ديالي عندي لاسامبتوت اوريزونتال اللي بيان سور ليكواسيون ديالو y Égal à ايكال في limite. ليميت الانترسيكسيون ديالو هنا هي طو يحدد هاد تي ياك نقدر نقول بيان على ان طو غتقول لي نخدم بليكواسيون كارتيزيان ياك عطيني سيدي ليكواسيون كارتيزيان ديال هذا غتقول لي في هي دي في Sur des sur dt facteurs. à t égale 0 facteur de t Moins T0. moins 0 plus Plus, v à t égale زيرو 0. هذه l'équation cartésienne de la tangente ياك Oui. مزيان تي في سور v à t égale 0 مالا Zéro. مشى هذا وتي في سور ديتا عاود بسور. الله يرضي عليك شو السور؟ دي في sur dt Même chose sur- شحال عطينا قوينا هي هي في ليميت سور طو ولكن à t égale 0 زيرو شحال بقات ليا Donc, في ليميت سور طو ها نعوضها ب v ليميت على طو فوا T. t هذه هي v طابقين ياك شنو هي هذه l'équation cartésienne de la Tangente. tangente l'équation ديال لاسامبتوت تساوي في ليميت. كيتساويو وياك في هاد البوان آه. حقاش هادي الطونجونت مع لاسامبتوت كيتقاطعوا هنا طابقين ياك اذا غتقول لي في كتساوي في ال على طو فوا تي كتساوي في ليميت. في ليميت طابقين حقاش هاد ليكواسيون هادي كتساوي هاد ليكواسيون علاش كيتقاطعوا هذا مول هاد ليكواسيون كيتقاطع مع هذا مول هاد ليكواسيون هادي دونك تي جيب لي هادي هنا اذا تي سور طو كتساوي في ليميت على في ليميت اللي هي اذا تي اش كتساوي طو اذا هاد الانترسيكسيون هادي عطاتني طو بيان سور هنا ها هو ملي كيولي لاكوب كونستونت ها هو مثلا هنا هادي هي 5 طو شنو 5 طو غتقول لي هي لا دوغي ديال ريجيم ترانزيتوار Oui. الريجيم ترانزيتوار لا دوغي كامله ديالو هي 5 Facteur. 5 طو هذا شنو ريجيم Transitoire. ترانزيتوار شنو بليكتريسيتي هذا ريجيم Permanent. بيرمان طابقين Oui. بيان نعقلتو بالنسبه لي كل اللي فاتوا Oui. كنا كنقولوا على ان في اون فونكسيون دو طون كان فونكسيون لينيير ولا افين كيكون الكويفيسيون ديريكتور ولا اكسيليراسيون وي ياك الا كان عندي اون فونكسيون فيها في اون فونكسيون دو طون الكويفيسيون ديريكتور ديال لا دروات ديال الاكسيليراسيون وي بيان هنا اش يوقع لاكسيليراسيون غتقول لي استاذ لاكسيليراسيون غتكون فاريابل Ah. ماشي كونستونت علاش كندوي على اون كورب ماشي دروات Oui. اذا بغيت لاكسيليراسيون بواحد لا دات اشاك فوا غنمشي دير طونجونت ديال ديك Exactement. مثلا بغيت انا قلت لك حسب لي لاكسيليراسيون هنا في هاد لاطا كتقول لي استاذ غندير بروجيكسيون ياك زيد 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 شنو هي هادي؟ هادي هي البوان اللي غيكون فيها لا Attends. لا طونجونت طونجون تاعي شتيها Ah. ياك سي فونكسيون اف عارفين افين قلت لك حسب لي لاكسيليراسيون هنا نفس الحاجة وطلعت. فوالا لا بروجيكسيون اش خاصني طونجونت في هاد لا دات وي. هذا طونجونت شنو يعطيني لاكسيليراسيون في هاد لا دات علاش لان الكويفيسيون ديريكتور ديالو هي هي لاكسيليراسيون لاكسيليراسيون طاقين اي انسي دو سويت رد معايا البال اللي قلت لك عطيني لاكسيليراسيون انيسيال غتقول لي اذا غنمشي لا طونجون عطينا زيرو وي. طاقين ياك سير الا مشينا هنا لهذا وي. باش نبقاو لاكسيليراسيون انيسيال غتقول لي اذا انا استاذ هذا الفيغ هذا نديرو هنا بالفيغ ها هو ليكواسيون ديالو راه سي فونكسيون لينيير هو وي لا طونجون غتقول لي في كتساوي ك فوا تي تيل كو ك هو الكونديسيون ديريكتور ديريكتور سير اسيدي ك خذ لي هاد دو بوان خذ لي هاد البوان هادي مع هادي ليميت و هادي مالها زيرو زيرو. زيرو هادي مالها طو. طو. في ليميت. في ليميت سير اسيدي ك كنعرفوها ديفيرونس ديال لي زيكراد ديفيرونس ديال لي زيكس سير هي شناهي ليميت موان زيرو هي في ليميت موان زيرو على طو موان زيرو على طو موان زيرو نجي نعوض هنا غتولي عندي في كتساوي في ليميت سور طو فوا
ديال من هذا هذا ديال طونجونت تي ديغال زيرو. فوالا الله يرضي عليك تي ايكال زيرو. يعني من هنا نقول ا شنو هي؟ هي دي في سور دي تي هي في ليميت سور ديال ا تي ايكال زيرو. يعني خصني نخدم بهذا الطونجونت. حنا هاد الطونجونت جبدنا عليه ليكواسيون ديالو. هي في ليميت سور غتقول لي هي شنو هي؟ هي دي سور دي تي ديال في ليميت سور تو فوا تي. عندي كونستونت فوا فاريابل. ديريفيتي اش غيبقى؟ غيبقى هي غير كونستونت. اذا شمن ا هادي؟ ا انيس. اذا ا انيسيال هي في ليميت على تو. هي ماكسيمال هي ماكسيمال الله يرضي عليك. حقاش ا غادي كتنقص كتنقص. توصل لزيرو. فوالا. علاش؟ شنو هي ا؟ هو كوفيسيون ديريكتور. شنو هو كوفيسيون ديريكتور؟ هو الطونجونت ديال الفا. شنو هي الفا؟ هي هاد لونغ شنو؟ وي. غادي يمكن هادشي كانوا كيقولوا لنا في الكتريسيتي. الكتريسيتي. طابقين ياك؟ اذا قد ما طلعت قد ما انا طالع هنا مثلا هنا قلت لك شنو هي الفا. صغار. شوف الفا شوف عليها هنا صغار. ديما الفا شنو هي؟ بين لا طونجونت وبين لوريزونتال. لوريزونتال. ها هو شنو؟ شوف وقع الالفا هنا غادي شوف وقع هنا تولي العادة. منعدمه. طابقين لان ا هي دي في سور دي تي. ولا قلت لك عطيني ا تي ايكال 5 تو غتقول لي هي دي في سور دي تي ا تي ايكال 5 تو. طابقين ياك؟ هي في ليميت. فوالا وفي ا تي 5 ايكال 5 تو. هي في ليميت. اذا تولي عندي هي دي سور دي تي هي في ليميت اللي كتساوي زيرو. زيرو. اذا ا شنو وقع هنا؟ نول. باش تولي نول هنا في هاد لافاز راه خصكم غادي كتصغر وي. ماشي غادي كتكبر تولي نول. وي خصها اذا غادي كتصغر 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 تولي نول. ماكسيمال. طابقين ياك؟ بيان. هاد الريزولتا هادي نقدر نجبدها من ليكواسيون ديال لاكسيليراسيون. كنا لقينا لاكسيليراسيون عقلتو هي في ليميت سور تو اكسبونونسيال موان تي سور تو. اذا الا بغينا ا تي ايكال زيرو غتقول لي هي في ليميت او سيت على تو اكسبونونسيال موان زيرو سور تو. اكسبونونسيال زيرو هي هي واحد. اذا بقات لي هي في ليميت سورتو. سور تو. وي. طابقين؟ فيما بغيت تخرجها تخرجها.